لازم تفهم لي ضعفك هو اكبر عيوبي. انت جيجوريكي وانا في وسطك كيف الكيوبي، اغطس في اعماقك تشوفني كي كورة ما منحي الختم وحاول تكنترولي تشاكرا هكا تسيب خوتك وقت اللي تكلاش ستيلو متاعك يولي كي الباكاي تازارا كيكي باتشي، تستعمل الماجيكو شيرينغان متاع ايتاتشي، تكتب بونش لاين تضرك سوارخ تاع لاباتشي. قولي شنو تشوف؟ نشوف في باب حديد ورا وحش على الباب، خط مكتوب عليه سوليد، الختم ورقة مكتوب عليها اسم الالبوم، كي نحيت وتحل الباب وخرجت لي فانتوم، حاسس شي غريب قولي شنو يصير، وحوش تقولي في كلام وما عندوش تفسير، ولي تنزل في كلامي وكلامي يقول في الاسامي، والاسم اللي يقولوا لساني يتجسد يطلع قدامي، عمل تكنيك ايدو تنسي من القاعة طلع لي تابوت، بدا يتحلوا بشوية وليت تسمع في الصوت، هزيت راسي شنشوف خرج منه ما دراه، وراه لكاسوكي ومن تالي واقف قراه، عيني حمارت في اليمين طلعت لي شارينغان، العينين صار ولات موف تغزر بالرانينغان، فوقهم البياكوغان طلعت لي تخوازام اوي، لكاسوكي وما دراه تغزل لي من السيركوي، طلع لي الانرجي طلعت لي الكاميزول، وليت نتحكم في روحي وخذيت الكونترول، كلهم رجعوا في التابوت ودخلوا للسوسول، بالبوفوار متاعهم وليت نكتب لي بارول، بوفوار يمشي ويزيد نتحكم في اللادوز، نقدر نتحكم في الفورم ونعمل ميتامورفوز، التكست بالميتافور الفلو مع التكنيك، العروق في راسي ولات كيف لي في بروتيك، حاسس قوة من داخل كأنه وحش معايا، وليت نقدر نقرا الحلوف لي مكتوبة في المراية، الكلام ماهوش واضح الكل ولا لي باين، نحرك في ستيلو كي نقطو يحرك في باين، سي بون توا بقوتك هاك وليت واعي، حضر راحك توا نهزك للعلم متاعي، اخر مرة كي مشينا العروق اللي في راسك ماتت، مرة هادي دي حاضر مش كيما المرة اللي فاتت، غمض عينيك بتشكرا اعمل كونسنتراسيون، استعمل الكامواي واعمل ديليبورتاسيون، عملت معك فيزيون وليت نكنترولي الخوف، هل عينيك وقولي شنو تشوف؟ نشوف في علم ظلام حطام وديسكولات، كله جماجم واشباح في صورة ذكريات، حطام طايحة في الظلام وجوهني مسموم، ايدين خارجة من القبر ودي زومبي تقوم، الحيوت تتصدع تتشقق والاصوات غريبة، رجل بيزار على حصان منذ تالي كتيبة، في يده سهم من الثلج مرسوم عليه كتيبة، بدي ولا رزين والخطوة ولات صعيبة، جيش اللي وراه بدا يقرب من البعيد، يفصل بين التحيط كبير كله جليد، فوقهم غيمة كحلة والدنيا ماشية وتذام، قل لي هذا نشوفه حقيقة ولا وهام؟ لا ماهوش وهام، اللي تشوفه كله حقيقة، تعدى بيناتهم وحاول تعطيني الثقة، بالبوفر اللي عندك تتعدى يتفرقوا، كان يحاولوا يقربوا لك الكلهم يتحرقوا، ماكش وحدك انا توا هاني معاك الاشباح متاعك وقد فيهم فلاك، ما عادش تضيع كيما قبل، تعرف روحك وين، تمشي على كتافك غراب بثلاثة عينين، وهو يوريك طريق يعطيك الاتجاهات، تقدر تتعدى بين جماجم وبين السكولات، بدك اميونيزي ما عادش يأثر فيك السم، وليت تشوف الظلام وما تقلقكش ريحة الدم، ولا عندك بوفوار تقدر تزيد تقدم، اي وحوش دخلت لك وتقرب لك تتحطم، انثبت لك توا استعمل كان لفظ منطال، بدك ما يدرج كله مغلف بالهاكر ويال، توا دخلنا للصلص وصيتي علم الارواح، ما عادش يضرك شي ما تخافش وامشي وارتاح، هوني باش تاخذ الحكمة قلت لي زاركيمون، تغطس في اعماقك وتكنترولي لي ديمون، قل لي شنو تشوف؟ فما خيالات تبان لابسين بالابيض ظهروا لي 13 كابيتان، وراهم كراسي كل واحد شد بلاصتو، حاسس روحي واقف بالسيف من قوة الرياضسو، قالوا لي قوتك في التكست باش نزيدوك الفلو، واللي عندك تكنيك يدوس الكنترول الهلو، انا واقف بيناتهم يحكي وما فهمت شي، ستيلو تحول في يدي اسمع كلمة بانكاي، ستيلو تحول في يدي ولا شكله كالسيف، داير بيا ذباب بكحل خلاني عنيف، ما تخافش هذيك قوتك وطلع النيفو، توا وصلت للطوب بديت سكعت نشو، بالقوة هذه وليت تقدر تكمل معايا، توا وصلت للنيفو تقدر تفوت المرايح، توا باش نمشي ونقبلو كائن بيزار، موجود من اول الدنيا باش يحكي لك الاسرار، قل لي فاش تراه الراه في خيالات، نشوف في بيراميد وعين فوق مثلثات، جماعة تشعل والكحل طاغي على كل لون، وراجل قاعد راسو كيما المعزة وعنده قرون، قاعد يخزر لي بنظرة غريبة من نور المروار، المراية بدات تتشقق تتكسر كل بالله، على كتافي طار الغراب بثلاثة عينين، بدي تجمد وليت تسمع في صوت خشين، حاسس بدي متشنج داير كبري الجنون، بخزرة واحدة من عينه حسيت روحي مسجون، احكيلي فسر لي بالضبط انت من تكون، قل لي من جاي علم الاشباح ولا جنون؟ انا هو المخلوق اللي موعد بالانفاق، تقدر تعيط لي بافومي ولا لوسيفير، مانيش كيفك فاني، انا عد الخلود بالاف السنين، قبلك انا موجود، انا هو اللي من الجنة خرجت بوك ادم، بعده وليد ملعون اما مانيش نادم، هو كان ضعيف وانا عندي البوفوار، كيفاش يسجد الطين اللي مخلوق من نار، اضطرت من السماء بعدها بطل الارض، من وقتها توسويس الانس ولا عليا فرض، القلوب تتعبى مرض، وقت اللي ننفخ فيها